مولاي وسيدي، لو كنت لا ترحم إلا المستحقين ما رجوتك، ولو كنت لا تقبل إلا المخلصين ما أتيتك، ولكن عاقتني الأعمال وخانتني الآمال، وحرمت في غير بابك فلا تحرمني، ويئست من سواك فلا تيئسني، وغرقت نفسي في جنايتي وأنت غني عن مؤاخذتي، وأنا إلى عفوك فقير، فبغناك عني إلا رحمت فقري، وبتمكنك مني إلا قبلت عذري، وبعظيم عفوك إلا نسخت هجري، وبضياء وجهك إلا أطلعت فجري. فاللهم يا كريم، هب لي يوم لقائك وقوفا تحت ظل عرشك، واكتبني اللهم في عليين، وآتني كتابي باليمين، وارزقني اليقين والأمان يوم الدين، يوم لا ظل إلا ظلك، ولا باقي إلا وجهك.